السلام عليكم أعزائي التلاميذ. سأقوم اليوم بشرح بتتمة درس الحساب المثلثي. خاصية: إذا كان ألفا وبيتا قياسي زاويتين حادتين، أي مجموع الزوايا ألفا زائد بيتا يساوي 90 درجة، فإن طونجونت نتاع ألفا يساوي 1 على طونجونت بيتا، والعكس طونجونت بيتا يساوي 1 على طونجونت ألفا. سينيس ألفا يساوي كوسينيس بيتا، وكوسينيس بيتا يساوي سينيس ألفا. أمثلة: ألفا زائد بيتا يساوي 90 درجة. سينيس 70 درجة كم يساوي؟ يساوي كوسينيس نتاع ماذا؟ إلا كانت هذه مثلا ألفا 70 كم تساوي بيتا؟ هي 90 ناقص 70 20. مثلا سينيس 30 كم يساوي؟ يساوي كوسينيس نتاع 90 ناقص 30 هي كوسينيس 60. دائما يكون المجموع بين الزاويتين هو 90. إذا كانت هنا 30 يساوي 60، مثلا هنا 80 10، 45 45، سينيس 80 يساوي كوسينيس 10، كوسينيس 45 يساوي سينيس 45. طونجونت 15 كم يساوي؟ هو 1 على 90 ناقص 15، هي 1 على طونجونت 75. طونجونت 11 تساوي 1 على طونجونت نتاع 90 ناقص 11، هو الطونجونت نتاع 79 درجة. تمرين تطبيقي: وحسوب. تساوي سينيس 20 درجة زائد سينيس أس 2 35 درجة ناقص كوسينيس 70 درجة زائد سينيس أس 2 55 درجة. سينيس أو كاري نتاع 30 ناقص كوسينيس أو كاري 50 زائد سينيس أو كاري 60 ناقص كوسينيس أو كاري أس 42. 3 سينيس أو كاري 32 درجة زائد طونجونت 30 مضروبة في طونجونت 60 زائد 3 سينيس أس 2 تاع 58 درجة. الجواب: سينيس 20 درجة زائد سينيس 35 درجة، سينيس أس 2 35 ناقص كوسينيس 70 زائد سينيس أس 2 55. كم تساوي سينيس 20؟ هي كوسينيس 70 زائد كم تساوي سينيس أس 2 تاع 35؟ هي كوسينيس أس 2 تاع 55. كم تساوي؟ هي ناقص كوسينيس 70 زائد سينيس أس 2 55. كوسينيس 70 ناقص كوسينيس 70، كوسينيس أس 2 55 زائد سينيس أس 2 55. كم تساوي؟ كوسينيس 70 ناقص تساوي 0، تبقى لي كوسينيس 2 55 زائد سينيس أس 2 55. وكما تعلمون نطبق الخاصية التي تقول سينيس أو كاري كوسينيس أو كاري تقال 1. هنا تساوي كوسينيس أو كاري 55، الزاوية ألفا هي 55، كوسينيس أس 2 55 زائد سينيس أس 2 55 يساوي 1، أو يساوي 1. أمر إلى بي: سينيس أس 2 30 ناقص كوسينيس أس 2 50 زائد سينيس أس 2 60 ناقص كوسينيس أس 2 40. كم تساوي سينيس أس 2 30؟ 30 هي كم؟ نحولها لكوسينيس تصبح 60، كوسينيس أس 2 60 زائد ماذا؟ زائد سينيس أس 2 60 ناقص كوسينيس أس 2 50 ناقص، نحول هذه ناقص كوسينيس أس 2 40 هي ناقص سينيس أس 2 50. هي سينيس أس 2 كوسينيس أس 2 60 زائد سينيس أس 2 60 درجة ناقص، هنا نعمل بناقص ويكون هنا زائد، دونك هي كوسينيس أس 2 50 زائد سينيس أس 2 50. كما تعلمون هذه تساوي 1 وهذه تساوي 1، 1 ناقص 1 هي 0. أمر إلى السي: سي تساوي 3 سينيس أس 2 32 زائد طونجونت 30 في طونجونت 60 زائد 3 في سينيس أس 2 58. هي 3 نعوض سينيس 32 هي كوسينيس أو كاري أس 2 58.
زائد طونجونت 30. كم تساوي طونجونت 60؟ هي 1 على طونجونت 30 زائد 3 سينيس وستنا 58. يعني 3 كوسينيس وستنا 58 زائد 3 سينيس وستنا 58 زائد طونجونت 30 على طونجونت 30. نعمل ب3. 3 عامل لكوس وستنا 58 زائد سينيس وستنا 58 زائد 1. كما تعلمون هذه تساوي 1. طونجونت 30 على طونجونت 1 نعمل. نقوم باختصار، يعني طونجونت على طول يعني 1. يعني 3 في 1 زائد 1، يعني تعطينا 3 زائد 1 تساوي 4. يعني الجواب هو 4. يعني الحساب سهل، يجب يعني معرفة المرور من السينيس إلى الكوسينيس بحيث يكون مجموع الزوايا 90. هذا هو يعني أعطيكم مثال. مثلا هنا السينيس والكوسينيس والطونجونت. السينيس نتاع الصفر يساوي 0 36 درجة 1 على 2. سينيس 45 جذر مربع على 2. سينيس 60 جذر مربع 3 على 2. وسينيس 90 درجة 1. كوسينيس نتاع الصفر 1. كوسينيس 30 درجة جذر مربع 3 على 2. كوسينيس 45 يساوي جذر مربع 2. كما تعلمون جذر مربع سينيس نتاع 45 يساوي كوسينيس نتاع 45 اللي هو جذر 2 على 2. كوسينيس 60 درجة 1 على 2. كوسينيس نتاع 90 هو 0. طونجونت هو السينيس على الكوسينيس. 0 على 1 0. 1 على 2 على جذر 3 على جوج جذر 3 على 3. طونجونت 45 هو السينيس على الكوسينيس، يعني نفس العدد هو 1. طونجونت 60 هو السينيس على الكوسينيس هو جذر 3. وطونجونت 90 غير معروف. يعني هنا أعطيتكم بعض التمارين لفهم يعني الحساب المثلثي، وأتمنى لكم التوفيق وإلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله.